السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم؟ الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا، قولوا امين ويرزقنا ويرزقكم. فعساي هلا انا جيت كسر صفرة، شغلة سريعة لميعة ما بدها شيء. شو هي؟ شكشوكة، مكوناتها قليلة على بركة الله، قول بسم الله وصلوا على النبي. بدنا كم بندورة ظراف، هي فليفلة، هدول من برا من الجنينة، هي بصلة وحدة، وهي 5 بيضات. معهم انا جبت زعتر من برا، وهي فلفل، ملح، وهي فليفلة حلبية حلوة. شايفين شلون؟ وعندي زيت مشان التقلاية. فشو بنساوي هلا؟ اول شيء بنقسم الخضروات. عندي البصلة ناخذها جوانح، عندي بندورة كمان، هاي من الجنينة كمان، شايفين هاي صفرة. منقيم الراس تبعها. عندنا كمان هدول حمراء. اكتبوا على اصابعكم. عندنا فليفلة كمان بنساويها دوائر. هدول فليفلة حلوة. هلا بنحط زيت، نشعل غاز، ونحط البندورة شرحات. أول طبقة نحط عليهم البصلات، على نار وسط. الفلفلات، نرش فلفل، شوية ملح، فليفلة حمراء هاي حلوة حلبية، زعتر أخضر، إذا عندكم زعتر يابس بصير كمان. طيب هلا مغطيها ونخليها شي 5 دقايق. هلا نكشف عليها، انتبهوا ما تكون سخنة. بسم الله الرحمن الرحيم. نكسر بيض بعيون نخليها، نحط عليهم فلفل، فلفلة حلوة حلبية، وشوية ملح. نغطي عليهم لشي دقيقتين. طفينا الغاز، اللهم صل على النبي، شايفين محلاها. هلا نسكبها بصحن. هاي احلى شكشوكة مع مخلل. هلا بنجيب خبز عربي وبندوقها. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله تعجبكم، جربوها ببيتكم، سهلة كثير، ما بدها شيء، مغذية صحية. تدعوا لنا.
لا تنسوا الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا. طيبة طيبة.